Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل تعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 97, on a l'exercice 15 qui dit construire le triangle ABC tel que ABC, l'angle ABC est égal à 35 degrés. Et on a le côté AB est égal à 7,2 et le côté BC est égal à 8 cm. Puis c'est médiان. بعد ذلك بغينا نديرو المتوسطة ديالو. إذا أنت بغيت ترسم أول حاجة بغيت تركز مزيان باش ترسم هذا خاصك تبدا بالقطعة AB. إذا غادي ترسمو بغيت تكتب نتا l'exercice 15 dans la page 97. Je construis le triangle ABC tel que ABC. إذا الزاوية ABC فيها 35 درجة. Et AB est égal à 7,2. ثم عندنا BC تيقول إذا أول حاجة غادي نديرو هاد القطعة AB. إذا غادي تشوفوا بأن فيها 7.2 ها هي. إذا درنا فيها 7,2 ها تتبان لكم. ها هي هنا. إذا تتبان لكم بأن فيها 7,2. إذا بعد ذلك تناخدو نصف دائرة ديالنا وتنرسمو واحد لاحق. تنجيبو الرأس ديال الوسط ديال الكومبا ولا نصف دائرة تنجيبوه هنا في الوسط وتنديرو تكون عندنا هنا 35 درجة. إذا حنا رسمنا 35 درجة بحال هكا وتنمددو هاد الخط تندير واحد الخط تنمدوه بالمسطرة بحال هكا كي تشوفوا. ثم بعد ذلك تنرسمو ولكن خاصنا نحسبوا هاد سميتو لا دوات سميتو الكوتي بي سي يكون فيه 8 سنتيمتر. اما تستعملوا المسطره ولا تستعملوا البركار ديالكم. اذا من الاحسن تستعملوا البركار. تاخذوا البركار ديالكم بحال هكا تديروا الشوكه ديالو هنا وتتمشيو تتحسبوا في المسطره عندكم 8 سنتيمتر. ها هي المسطره تتحسب عندك 8 ديال السنتيمتر ها هي. وتتاخذ واحد القوس اخر هكا هو تيبان لك هنا قوس وتتربط بين بي وهذا تعطينا لو كوتي بي سي. ثم بعد ذلك تنربطوا النقطه ا مع سي. اذا حنا رسمنا قال لك عندنا كونسترويغ لي ميديان. اشنو هما لي ميديان؟ لي ميديان هما متوسط يعني داير لك يعني الخطوط. عقلوا ركزوا معايا مزيان. يعني لي ميديان هما اللي تيربط بين راس المثلث والوسط ديال القطعه المقابله له. اذا شحال عندهم من راس؟ عنده 3 ديال الرؤوس. اذا كل مثلث يكون عنده 3 الرؤوس. اذا نبداو بديك اللي ساهل. هنا مثلا فيه 8 سنتيمتر بين نمشيو الوسط ديالو اللي هو 4. بات لكم بانه هنا كاين 4 سنتيمتر ها هي. اذا عندنا هنا ها هي 4 سنتيمترات. اذا عندنا في القطعه فيها 8 تنمشيو حتى عند 4 وتنديروا هذا الخط. ها تيبان لكم هذا الخط هنا. اذا تنديروها ثم بعد ذلك تنربطوا بين ا والنقطه المقابله لها اللي هي ا بريم. اذا رسمنا لا بروميير ميديان هي اللي هي ا بريم. ثم تنمشيو للجهه الاخرى اللي فيها 7.2. هاد 7.2 بتعطينا 3.6. هاي بتبان لكم بانه كانت فيها 7.2. تنمشيو حتى لعند 3.6 وتنديروا واحد لو بوين تنسميوه سي بريم. علاش درنا سي بريم؟ حيت مقابل مع السي. اذا سي بريم تعطينا لا ميديان كي باس دو سومي سي اي كي باس بار سي بريم. تدوز من السي والسي بريم تعطينا هذه لا ميديان. اذا هذه دو ميديان درناهم. تبقى لنا لا ميديان الثالثه. اذا هذيك لا ميديان تنزيدوها بخط اخر ثاني. من لقينا هاد جوج اذا لي ميديان تيتلاقاو في نفس النقطه. اذا درنا جوج تنزيدو الميديان الثالثه اللي تتمر هكا. هادو تيتسمى بالعربيه متوسط ولا بالفرنسيه لي ميديان. اذا نبداو قدامها كاينه بي بريم. ها هي بي بريم. اذا هكذا نكون عجبنا عند التمرين الخامس عشر. ننتقلوا للتمرين 16. تيبان لكم التمرين 16 تيقول لك كونسترويغ لو تريونغل ا بي سي تيل كو. اذا بغينا نرسموا مثلث ا بي سي تيل كو ا بي فيها 6 سنتيمترات بحال هذا ديال قبيله. ولكن هذه المره بغينا نديرو جوج ديال الزوايا. ا بي سي فيه 45 درجه اي بي ا سي فيها 60 دوغري. بوي سي ميديان. اذا اش غادي نديرو؟ اول حاجه تنرسموها هو تنرسموا هذه القطعه ا بي اللي فيها 6 سنتيمترات. بتكتبوا نتوما جو كونستروي لو تريونغل. هادشي كله فيه انشاء الاشكال. اذا اشكال هندسيه. جو كونستروي لو تريونغل ا بي سي تيل كو ا بي تيغال 6 سنتيمتر. اول حاجه بغيت ترسموها هذه القطعه ا بي اللي فيها 6 سنتيمترات. هي علاش تلعبوا مزيان. اذا ترسموها بطريقه صحيحه تبان لكم بان فيها 6 سنتيمتر حتى هي.
نديرو من هنا تتبان لكم من هنا من بي لا كاينه 6 سنتيمترات. ثم بعد ذلك تترسموا هذه الزاويه، تحسبوا هذه الزاويه وتحسبوا هذه الزاويه، تديروا الخطوط فين تيتلاقاو. اذا اول حاجه اللي نحسبوا هذيك الزاويه 45 تنديروا هكا، تنديروا نصف دائره، الراس ديالو الوسط ديالو ها هو تيبان لكم هنا، الوسط ديالو هكا، وتنحسبوا 45 درجه فين جات. هي تتبان لكم هنا كاينه، تنبداو من هنا 0 10 20 30 40 45. اذا عند 45 بالضبط وتكون ها هي تتبان لكم جات في 45 درجه. وتندير واحد الخط وتنربطوا هذا لو سومي بي مع هذيك النقطه هنا، وتنكملوا هكا. تندير واحد الخط ها هو تيبان لكم رسمناه، ها هو الخط الاولاني غادي هكا. ثم بعد ذلك نفس الشيء تنديرو بالنسبه لو سومي ا. علاش درنا بغينا نديرو هنا 60 درجه اللي كتبان لك بي ا سي فيها 60 درجه. اذا بغيتي تقد تاخذوا كذلك هنا المثلث سميتو نصف دائره ديالكم، تتحطوا ليه الراس ديالو بحال هذه الطريقه، وتبداو تحسبوا تلقاو 60 درجه. هي تتبان لكم هنا بانه الراس سميتو هذه الزاويه بان القياس ديالها هو 60 درجه. اذا ربطنا تنربطوها من هذه النقطه هنا من ا لهذا لو بوين هنا، هذا واحد الشرطه هنا، تنربطو بيناتهم تعطينا واحد الخط، ها واحد لا ضغوات ها هي. اذا فين تيتلاقاو دوك لي ضغوات هنا لو بوين سي. حنا لقينا رسمنا القطعه الاولى ا بي فيها 6 سنتيمترات، ثم درنا الزاويه 45، ثم درنا الزاويه 60، والبلاصه فين تيتلاقاو هي لو بوين سي. ثم طلبوا منا كونستخويغ لي ميديان. شنو هما لي ميديان؟ قلت لك كيف درنا في التمرين قبيله، هذوك المتوسط ديال القطاع. اذا كل راس تيكون قدامه واحد النص وسط سميتو القطعه. اذا هذه القطعه سي بي ما عرفناش شحال ديالها، ولكن ملي رسمنا غادي نلقاو الوسط ديالها. نقدروا تنديروها يعني بالبركار، تناخذوا البركار ديالنا وخاصنا نقلبوا على هذا الوسط. اما نستعملوا المسطره تنعبروها بالمسطره وتنقصبوها، ولا نستعملوا البركار. اذا غادي نديروا بالبركار حنا، هيا بالبركار تنديروا وسط هذه القطعه. اذا تنديروا الاخ الاولاني تيبان لكم هنا، الاخ الاولاني الفوق والاخ الثاني، يعني القوس الاولاني الفوق ولا القوس الثاني في التحت. ثم تنجيو الجهه ديال السي كذلك تنديروا القوس الاولاني ها هو في الاعلى، ثم القوس الثاني. اذا وتنمرروا بيناتهم هذا الخط هنا، ولكن ماشي تنديروا سميتو القطعه، تنقلبوا فقط على وسط القطعه سي بي. اذا هو تندير واحد الشرطه هنا ها هي. اذا هذه تسمى لو بوين ا بريم. اذا لا ميديان لا متوسط، هذيك لا ميديان اللي بغينا نرسموا، هذيك المستقيم بغينا نرسموه تيمر من ا وتيمر من ا بريم، وتنديروا هكا تنمرروه بحال. اذا لقينا الاول نفس الشيء تنديروه بالنسبه للنقطه سي بريم. هذا سي بريم بتجينا سهله لانه ما نقدروش بلا ما نستعملوا البركار، تنستعملوا فقط المسطره. مادام هو فيه 6 سنتيمترات تنمشيو ديريكت عند 3 وتنديروا واحد الشرطه وتنمرروا هذا الخط الاخضر من السي للسي بريم. اذا تنحصلوا على لو بوين فين تيتلاقاو. اذا هذه النقطه فين تيتلاقاو هنا في الوسط نسميوها حنا لا ميديان، تسميوها هنا هذا تيتسمى الجي، تيتسمى الجي. اذا هذا هو الجي. اذا تلاقاو فيه دوك الجوج، كذلك بيتلاقى فيه الثالث اللي بيمر من بي وبيمر من الجهه الاخرى بيمر من بي بريم. هكذا نكون اجبنا عن التمرين السادس عشر. اون باس مانتونون ليكزارسيس 17. ليكزارسيس 17 تشوفوا تيقول لنا construire un parallélogramme ABCD et sans utiliser la graduation de la règle, tracer la médiane du triangle ABC passant par B. اشنا هو parallélogramme؟ هو متوازي الاضلاع. بغيت ترسم واحد متوازي الاضلاع ABC، قال لك بدون استعمال يعني التدريجات ديال المسطره، tracer la médiane du triangle ABC passant par B. اذا اش غادي نديرو؟ بتكتب انت جو كونستروي لو، بترسم بعد اولا هذا الباراليلوغرام اللي هو متوازي الاضلاع. تشوفوا رسمنا ا بي سي دي، تديروه فقط يعني في كتاب الدفتر ديالك بدوك المربعات اللي عندك. تاخذ واحد القطعه ا بي فيها مثلا 1 2 3 4 5 6 7، اذا فيها 7 المربعات. كذلك في الاسفل بيدير وحده فيها 7 المربعات، ولكن تيكونوا الازاحه ديالهم الترانسلاسيون ديالهم تتكون بحال ازحنا هاد على اليمين بمربعين، كذلك تنزيحوا هذا السي بمربعين وتنربطوا بيناتهم تعطينا متوازي الاضلاع. سميتو متوازي الاضلاع، الاضلاع ديالو فهي متوازيه. قال لك هنا بغينا نلقاو الوسط ديالو، تندير جو كونستروي لي دياغونال. اش تنرسم؟ تندير لي دياغونال. شنو هما لي دياغونال؟ هما دوك الاقطار ديال هذا سميتو. تنعرفوا بان الاقطار ديال متوازي الاضلاع تتمر في الوسط، يعني تدوز من السونتر ديالو وتتربط بين
يعني الرؤوس المتقابله، هذا الراس مع هذا الراس تنربطوهم بخط واحد وهذا تنربطوه بخط. اذا جو كونستروي لي دياغونال دو ا بي سي كي سو كوب دون لو سونتر او. اذا هذا هو السونتر المركز ديالو. بي او قال لك هذه النقطه بي او اي لا ميديان دو تريونغل ا بي سي. اذا فين هو التريونغل ا بي سي؟ ها ا بي سي. اذا وفين هي لا ميديان ديالو؟ وتنعرفوا قلت لكم لا ميديان هي المتوسط ديال المثلث. نفترضوا مثلا عندنا هي هذا المثلث، ما نشوفوش متوازي الاضلاع كلها، تنشوف فقط ثلاثه نقاط ا بي سي. اذا هذا مثلث ا بي سي ها هو درناه، ولكن هذا الخط الاخضر تيمر من لو سوم بي وتيمر من الوسط ديال القطعه اللي هي ا سي. اذا فهو تسمى لا ميديان دو تريونغل ا بي سي. اون باس مانتون اكزرسيس 18 et on va finir. اذا غادي نشوفوا التمرين 18 تيقول لنا دون شاكان دي كا سويفون كونستروير، يعني كثير هادشي بزاف. دون شاكان دي كا سويفون كونستروير ان تريونغل ا بي سي اي سون سونتر دو غرافيتي جي. اذا في كل حاله من هذه الحالات بترسم عندها حالتين، كل سميتو بيدير مثلث وبترسم ليه يعني سونتر دو غرافيتي المركز ديالو جي. اذا غادي ترسموا نتوما بهذه الطريقه هكا، بتكتبوا ليكزارسيس 18 وتركزوا معايا مزيان باش تعرفوا كيفاش ترسموه. جو كونستروي ان تريونغل ا بي سي. اذا اولا هنا مادام ما عطيناش الزاويه بنستعملوا فقط المسطره والبركار. اذا بينا ناخذ واحد القطعه اللي هي ا بي تشوفوها عندكم هنا في الصوره، فيها 5.1. هي بتبان لكم بان فيها 5.1. هي من هنا اذا تيبان لكم بان فيها 5.1. هذه هي باش تنبداو. ثم بعد ذلك تنرسموا قطعه اخرى اللي فيها 4 سي من ا للسي 4.7. اذا كيفاش غادي نديروا؟ تناخذوا البركار ديالنا وتناخذوا واحد القوس، يعني الفتحه ديال سميتو فيها 4.7. ها هي تتبان لكم بان نديروا فيها 4.7. اذا وبعد ذلك تناخذوا الشوكه ديال البركار تنحطوها هنا وتنديروا سميتو واحد القوس حنا درناه، هذا فيه 4.7. تنمشيو للجهه الاخرى ديال تبي كذلك تنديروا واحد الفتحه اخرى ديال البركار تيكون فيها 4.3 وتندير واحد الخط. البلاصه فين تيتلاقى هنا تعطينا النقطه سي وتنكملوا المثلث. اذا تنحصلوا على المثلث اللي رسمناه بالاسود ا بي سي. اذا حنا حصلنا على المثلث. قال لك هنا جو كونستروي السونتر دو غرافيتي. اشنو هو السونتر دو غرافيتي ديالو؟ السونتر دو غرافيتي ديالو هو المركز ديالو، يعني تيتلاقى فين تيتلاقاو لي ميديان. اشنو هو الميديان؟ الميديان تاع البلاصه ملي تيمر سميتو المستقيم من الصومي، يعني من راس المثلث، وتيمر من الجهه المقابله له في الوسط ديالها. اذا كل نقطه مثلا هذا السي بتمر من الوسط ديال هذه القطعه سي ا بي، يعني بتمر من السي بريم. هذا السي بريم شنو هو الوسط ديال هذه القطعه ا بي. وتتعرفوا كيفاش نتوما ديروا الوسط ديال القطعه. بغيت تاخذوا كذلك هنا نفس الشيء، بغيت تاخذوا البركار ديالكم وديروا الوسط ديال القطعه ا بي. حنا درنا القوس الاول في الاعلى وتنديروا قوس اخر في الاسفل. تنمشيو ثاني كذلك عند ا تنديروا قوس اخر، ها هو تيبان لكم بانه تنحطوا الشوكه هنا وتنديروا القوس الثاني. هما البلاصه فين تلاقاو هنا، هذه هي لو بوين الاولاني والبوين الثاني هو لتحت. والبلاصه من تتمر سميتو تلقاو فيها فقط هذه النقطه سي. اذا لقينا حنا درناها كتبان لكم بانه البلاصه هنا بتلاقى. اذا هنا بنا نلقاو وسط القطعه لو ميليو ولا لو ميليو دي سيغمون ا بي. ها حنا لقيناه هو السي بريم. اذا بعد ذلك ملي تلقاو لو ميليو، ملي تلقاو الوسط ديال هذه القطعه ا بي، تنمر واحد الخط من السي هذيك النقطه اللي لقينا وتعطينا واحد الخط. هذه تتسمى لا ميديان ديال لو تريونغل ا بي سي كي باس بار سي. ثم نفس الشيء تنديروه بالنسبه للقطعه بي سي بريم. تنديرو كذلك بي سي تنديروا لها واحد القوس. ها هو تيبان لكم درنا واحد القوس ها هو هنا. اذا القوس الاول في الاعلى والقوس الثاني في الاسفل ها هو. اذا ملي تنديروا تعاودوا نجيو كذلك للسي تنديروا نفس الشيء، تنديروا قوس اخر ها هو تيبان لكم درنا هنا لتحت وتنديروا واحد اخر. هذا الشيء تنديروا هذه العمليه كلها باش نلقاو هاد لو ميليو، باش نلقاو هاد النقطه ا بريم، ماشي باش نديروا الخط. تنلقاو فيها فقط النقطه ا بريم. ملي تلقاو هذه النقطه ا بريم هو لو ميليو، يعني وسط هذه القطعه سي بي. اذا بعد ذلك ملي تلقاو هذه النقطه تنمروا واحد الخط جاي من النقطه ا وتتمرر من ا بريم وتعطينا لا ميديان. اذا ملي تلقاو دو ميديان تنعرفوا هاد لا ميديان الاولانيه والثانيه تيتلاقاو في لو سونتر دو غرافيتي جي، وتنزيدوا لا ميديان الثالثه اللي هي هذه بي بريم. نفس الشيء بينا نديروه بالنسبه للمثلث الثالث. الاسم اللي قال لك الثاني اللي قال لك ا بي ايتيغالا 7.5.
هي A C تيكال 5.7 et B C 3.7. ديروا نفس العملية، تتبداو بالقطعة المثلث A B، تديروا القطعة A B فيها 7.5، تديروها بالمسطرة، ها هي تتبان لكم هنا فيها 7.5، ها هي تتبان لكم. ثم بعد ذلك تاخذوا البركار ديالكم وتديروا واحد القطعة فيها واحد القوس فيه 5.7، 3.5، ها هي. وكذلك الجهة الأخرى تكون فيها 5.7. إذا ملي تنحصلوا على مثلث، إذا ملي تنحصلوا على المثلث، شوف هنا واحد العملية. إذا هنا ملي تنحصلوا على المثلث ديالنا اون كونستروي اللي تنديرو بعد ذلك، تنديرو عفوا كاين واحد الخطأ هنا، ولكن انتبهوا تيبان لكم بأنه هذا المثلث إلا بغينا نديرو، هي العملية الخطأ اللي كاين هنا بأنه هاد 5.7 لا يمكن. ملي تنديرو هاد القوس الأول، ركزوا معايا مزيان نعاودو، A B درنا فيها 7.5، A C درنا فيها 3.5، هاي تتبان لكم درنا فيها 3 عفوا A C بغينا نديرو فيها، إلا درنا فيها 5.7 ما تتلاقاش مع هذيك. هاي لاحظوا درناها، حنا درنا فيها 5.7 درنا هنا، وإلا درنا هاد الأخرى فيها 3.5 ما تتلاقاش معها. إذا خاصنا نديرو فيها 7.5، أخطأوا فيها. إذا المهم تحاولوا ترسموا بحال هذا الشكل هكا المثلث، وتديروا نفس العملية، تديروا الوسط ديال القطعة سي A B تسميوها سي بريم، وتتمروا المستقيم هكذا. إذا تيمر المستقيم، هاد لا ميديان الأولانية تتمر من السي للسي بريم، هي الوسط ديال القطعة. ثم القطعة A بريم، الوسط ديال هاد القطعة تلقاو كذلك الوسط ديالها اللي هي A بريم. علاش كتبناها A بريم؟ لأنها مقابلة مع A، وتنمروا واحد الخط تيجي من A للوسط ديال هاد القطعة، وتنحصلوا على لو سونتر جي اللي هو لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد المثلث سميتو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. إذا أعجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الزملاء ديالكم، ونلتقي في الفيديو قادم إن شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.